السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة فاطمة الوجدية. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في افضل الاحوال. حبابي ما تنسوليش like و partage واشتراك فضلا منكم وليس امرا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. تغني في الديسكوتيكا، كتمشي كتغني، كتخدم على وليداتها. انتي بايدك كنتي كتمشي للديسكوتيكا. موجه لوحده دايرة فيها شريفه عفيفة نقية الاذن ونقيه الكعبين. وانا تنسرى في تيك توك، تيطلعوا ليا فيديوهات بارطاجوهم بزاف ديال les pages في تيك توك ديال بلا ما نسميها، جالسة كتمنوضها مع شي فنانة ما فنانة. انا ماشي شغلي نوضيها مع فنانة ولا نوضيها مع الدبانه، ولكن اللي ما غاديش نسمح لك به هي انك تقولي انا بعدا ما نعرف شنو تشهرت بالشوهه، ماشي بحالك انتي تتغني وتشطحي في الديسكوتيكات. امر صعيب هذا. OK، انا ماشي غندافع على الفنانة ولا غادي ندخل بيناتهم، انا غنهضر فقط على الموضوع ديال الديسكوتيكات. حبيبتي، الا كانت شي وحده كتغني في الديسكوتيكا، كتمشي كتغني، كتخدم على وليداتها. انتي بايدك كنتي كتمشي للديسكوتيكات، وما تنسايش النهار اللي كنتي مشيتي تسهري انتي وهذاك اللي كنتي مزوجه به، داك الهبيل، وخرجوكم وعطاوكم قتله ديال العصا. كنتو طايحين على البيضة وطايحين على هينيكين، خرجوكم وعطاوكم قتله ديال العصا. هي الا كتمشي تغني في الكباريات ولا اي وحده كتمشي تغني في الكباريات، كتمشي دير واحد ال service وكتمشي في حالاتها. الا جينا نهضروا من المنطق الديني، حرام ثم حرام، ولكن الله يسمح لينا، الله يسمح لينا والله يعفو علينا ويعفو على اي واحد كيدير بحال هذه الخدمة، لان هي شوية صعيبة وفي نفس الوقت لا ترضي الله، ولكن فيها واحد المقدار ديال الفلوس اللي هو زوين. الفرق ما بين هاد الناس اللي كيغنيو في الديسكوتيكا وما بينك انت، هما تيمشيو يغنيو، تيأديو ال service ديالهم وكيمشيو، وانت كتمشي كيف ما قلت لكم، انت كتمشي للكباري باش تشمي وتشربي وباش تجيبي واحد المصروف. يعني شتي الفرق؟ فالحاجه اللي كتعصبني هي ان الدجاجة فاش كتوقف على رجليها كتنسى ما داز عليها. فاش نوقفوا على رجلينا نحاولوا ما ننساوش اللي داز علينا، لان باش نعايروا حنا واحد الانسان وحنا درنا مكفس منه فما يمكنش. هي بعدا راه كتمشي تغني، ولا اي بنت كتمشي تغني في الكباري راه كتمشي تغني، راه كنتي قلتيها كتمشي تغني في الكباريات، انت راه كنتي كتمشي. فرق كبير ما بين انني وفرق كبير ما بين انني نمشي نهز الميكرو ونغني جوج الاغنيات ونمشي في حالاتي. الله يعفو على اي واحد، حنا ما غاديش نعايروا بعضياتنا، حنا وليات واللي تشفى يتبلى. الله يهدي كل واحد فينا قبل ما يدينا، والله يسمح لينا. الحمد لله على كل حال. Mis amores، واحد الحاجة قبل ما نسد هذا الموضوع حيت غنسدو دابا. بزاف منكم غتقولوا لي انت كتدعمي الفساد وكتقولي هذوك الناس اللي تيغنيو زعما بحال اللي كتبغي تقولي داكشي عادي. انا ما قلت لكمش داكشي عادي، استغفر الله. في الاول ديال ستوريات سمعوا مزيان، قلت لكم باللي هي خدمة ماشي شريفه، خدمة ماشي شريفه تماما، ماشي شريفه. الخدمة انك تمشي تغني في les cabarets ماشي شي خدمة شريفه. علاش؟ لانك تمشي تغني قدام ملايين ديال الناس اللي هما رجال ونساء، يعني كتمشي تغني امام رجال ونساء، وغير هذوك الفئة ديال الرجال اللي كيشوفوا فيك. المهم الله يسمح لينا والله يعفو علينا. يعني انا ما تحرفوش الكلام ديالو تقولوا بحال اللي زعما كنبغي نعطي الاولوية لوحده كتغني في disco، non. ولكن قبل ما نهضر في الموضوع سبقت وقلت الله يعفو علينا والله يسمح لينا. فاللي بغيت نوصل من الرسالة ديالي، ما نبقاوش نجيو هنا نديرو فيها راسنا شرفاء عفافاء. انت اصلا دايه واحد ديوتي شطب. انا نفضل نغني في الكباري وما ناخدش راجل ديوتي، نفضل نكون ديال راسي ونمشي نغني في الكباري وما ناخدش واحد ديوتي كنمشي نسهر انا وياه. نفكرك قبل رمضان راكي كنتي كتمشي تضربي كويسات انت وهذاك القرع اللي معاك قبل رمضان، يعني قبل رمضان وشعبان كنتي كتمشي تضربي كويسات، كتضربي كويسات ديال اتاي. خوتي انا هبيله وقولوا لي صغرتي، يعني بلا ما نهض نزيدو نوضحوا كويسات ديال اتاي راه اللهم اننا نوينا الصيام، والله يسمح لينا الا قلنا شي كلمة خاطئه تقدر تفطر لينا نهارنا. فلهذا ما تبقايش تهضري بزاف. كيجي رمضان كديروا الزيف كتبداو هنا ان تشك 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 تشك، ما تجيوش تقولوا لي لا moderne، ما كاينش moderne. الراجل اللي تيبيع مرته في التيك توك هذا ماشي راجل. فلهذا قبل ما تهضري، هي بعدا كيما كان الحال راها مطلقه كتخدم على ولادها. انت اش؟ انت مزوجه براجلك وكتمشي تضربي كويسات وكتبيني المفاتن ديالك في التيك توك.